سيدنا. شو بدك؟ تخافش، انا بظهره وانا بتصرف، بس تفضلوا خلص تفضلوا. يلا go ahead. اوه هد، اشرب قهوتك يا شيخ. ايه حط البراد. جاي. تامر يا عمي. اسمعي، انا حاسس انه الطابور هداك احلى من الطابور هاد، واحنا مش بنفس الكلية، هيك احساسي بحكي لي. طلع مالك اليوم متوتر وحالتك حاله؟ لا لا ولا شيء. انا شكلي نسيت هويتي. حلو، تعال نروح نجيبها من السيارة. لا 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 لا، انت خليك هون، احجز دور. لا لا، نجيبها من السيارة، نجيبها من السيارة. احجز دور، احجز دور، يلا. طيب. تفضل يا حشو. تفضل حبيبي. انا؟ تفضل. مش فاهم. تفضل اساعدك. تساعدني؟ Yes. بايش؟ مش فاهم. لا. طلع؟ وين رايح؟ كنت بدور عليك، لسه اجى دورنا ولازم هاي شايف دور فاضي. طب بس بدي احكي معها كلمتين، خليك عنده بس شوي. انتوا بتدرسوا تربية طفل؟ يا شب. تفضل. بس بدي اسالهم سؤال. طب تفضل، انا بساعدك، تفضل. بس انتوا بتدرسوا عن تربية طفل؟ اي ساعة، اي ساعة بيجي الطفل؟ كلكم بتديروا بالكم على الطفل؟ احكي معي، انا بدي اساعدك. تفضل. اسمع، ابوس ايدك ساعدني. Nice باشا، ممكن شمال؟ اها. مستر غافل يمين شوي. ايوه. اها. بدي big smile please. شو بكش؟ شو؟ يعني اجلق نيعك. عم فكرت ابتسامة، ابتسامة عريضة هيك. يلا يلا 3 2 1. Nice. Nice. تعال. Beautiful. شو في؟ اعترض الوضعية، مش أي واحد مشكلة معي. شو الوضعية؟ قول له الوضعية غلط وبس. لا لا لا، الوضعية غلط، ما بديش هيك. الوضعية مش صح. شو الصح مستر غافل؟ الصح الوضعية. شو الوضعية؟ لا، وريني الوضعية يا باشا. شو الوضعية؟ أوري؟ شو الوضعية؟ الوضعية، الله يوفقك. شو؟ حط ايديك على خصرك هيك. ايوه. اشوف، اعطيني زاوية 70. يعني ايوه ايوه، هيك هيك هيك. بنفع 69؟ 69 يا زلمة، يعني ما عندك ليونه؟ فيش. خلص بناخذ ال 69 وبنخلي الثلاثة هذول بعدين. يلا يلا اعطيني هيك. ايوه، نزل الكتف تاعك، اعطيني 5 5 5 5. هيك اغمس اغمس. غمزه غمزه. يلا 3 اغمس 2 اغمس. 1. يا الله شو هذا؟ Nice. شيء بقرف. لا بجنن، ما شاء الله عليك انت بتجنن. اشوف، ايوه اعطيه، اشوف اعطيه. هزي بخاطرك هزي. شو هزي وما هزي؟ خلص بطلت بديش. لا لا خلص، عشاني باشا، عشاني. ليه؟ عشاني باشا. يلا اعطيه واحدة، اخر واحدة هيك مع الغمزه. اعطيني غضب غضب غضب، بدي غضب. غضب. Beautiful. غضب. ايوه ايوه، روح لغادي. Nice. اعطيني ال nice، ال nice. معقول الناس نسيوني ولا نسيو تلفوني؟ راجع انا عم غافل، سالك وضعي ومسائل.